السلام ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ معكم عبودة ماكس. شباب، راح نبدي بداية جديدة ورحلة جديدة ان شاء الله. مثل ما تشوفون انا بالجهة المختلفة للمكان اللي كنت انا بيه. وين كنت؟ كنت تقريبا على اليسار حيل. المهم فهاي بداية جديدة، خريطة جديدة، السيرفر جديد، فقلت نبدي سوية ونستكشف انا وياكم ونبدي من الصفر ونصنع ونروح ونجي، لان حسيت ذاك السيرفر صار مو حلو، لان بديت انه انا صورت واني بادي وباني بيت. فان شاء الله نبدي سوية بهذا العالم، والحمد لله تعلمت لي كم شغلة صراحة، تعلمت لي فد كم شي، طريقة البناء، طريقة التجميع، وهيك امور بسيطة، وان شاء الله عاد تمشي ويانا. هذا شنو؟ حديد؟ اوف الحديد هسه. اعطيني خشب، اعطيني خشب. انا مشكلتي شي واحد، ليش من ابدي تصوير راح يضعف الانترنت عندي؟ انا هاي مشكلتي. فشباب انتم اكيد، وها صدق انا ذاك اليوم انا اسف انطيتكم معلومة غلط، من قلت لكم انه اذا تضرب بال axe تتكسر اسرع. هي مو تتكسر اسرع، وانما تنطيني موارد اكثر. هسه مثلا بقى ضربة عادية تعطيني 6، ضربة على ال axe وينها؟ اعطتني 8 مثل ما جاي تشوفون. فيعني اهم شي المصداقية رجاء، انا ما اكذب على متابعيني. المهم نريد نبدي بداية حلوة، لان صراحة انا ذاك السيرفر هم انكسر واسي بيه وخرب خرب البيت مالتي ومواردي ضاعن كلها. كنت ما اعرف، كنت قاضيها بس افتر بال map، بس هسه لا عرفت انه لازم بالقليل اشيل وياي 1000 سلاح، لان الوضعية خطرة. يا اخي محتاج واحد محترف يجي يلعب وياي، انا ما اظل هيك، هاي مشكلة. اعطيني حديد، اعطيني كل شي نحتاج. هسه اريد ابني بيت على الطرف مال البحر. راح تقولوا لي ليش بأطراف البحر؟ انا اقول لكم ليش، حتى يصير اقل عرضة للسرقة، لان ما له خلق بيتي ينباق. ادري ايش مسرع ما بنيت هالبيت، بس تو انفتح السيرفر، ما صار له يمكن ساعتين من 3 من انفتح، حتى اللعبة تحدثت. ايش مسرع، ايش هالعالم هذا. فيا شباب المهم مثل ما جاي تشوفون طريقة التجميع، راح اروح اجمع لي موارد بكمية زينة، وان شاء الله الاقي لي مكان زين ونبني البيت سوية. ماشي شباب، انتظروني. وقبل لا اروح صح اتذكرت شباب، like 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 like، لان صار اكو واحد، اكو واحد. انا ليش نصيت صوتي على اساس هو راح يسمعني؟ المهم شباب خلونا like واشتركونا بالقناة قبل لا ننكتب. يلا bye شباب. هاي جمعت موارد زينة تقريبا، مثل ما جاي تشوفون خشب على حجر. قررت ابني البيت هنا هيك مكان ختلة صراحة، بلكي الله يقبل يخلينا ابني هيك على البحر. ايه ممتاز. لا هاي ارهم على البحر، ممتاز. ارهم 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 ارهم، يلا بليز. بليز بليز صير، يلا يلا. استوك طلعت اخضر، استوك طلعت اخضر. لا والله ما له خلق هسه اغير المكان، والله خوش مكان حلو. وقف بس خل تصير. يلا يا عيني اروح نحل هاي المشكلة ونرجع لكم. هاي شباب هسه رجعت لكم، بنيت شي بسيط مثل ما تشوفون. صراحة عجبني هذا الشكل، انه هيك تخلي لك باب. ما ادري صراحة، صار هيك شكل ببالي، ما ادري عاد يمكن اغيره. شو ما مقتنع بيه. شلون اخلي بابين؟ والله ما بي حيل افلش. اصبر خلينا نشوف والله المنظر. والله ما ادري صراحة، هل حلو لو اغيره؟ والله الظاهر يمكن راح افلش هاي. اصبروا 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 اصبروا. تم، حسيته شوي مبالغ بيه صراحة، يمكن هيك احلى. هيك فوتة وحدة، واذا ردت راح اسوي لي طابق ثاني هنا. هسه خلينا نسوي لنا درج، وهنا طابق ثاني، ونقعد نبني السقف. هسه خلينا نروح نبني الجدران، عوفونا من السقف. خشب خير من الله، صار لي ساعة اجمع. لقيت اثنين متقاتلين بذيك المنطقة من كنت موجود هناك، كان قبل فكيت sprint وانهزمت. كانوا انا ما احب انا انسان ما يحب المشاكل عمي والله، بس شفتهم جاي يتقاتلون اني والله انهزم. الرمز بعدين اخليه تروح تفضحوني، ما امن بيكم، اني اعرف بيكم وتموتون على هذين السوالف. يعني يطلع واحد جاي يلعب وياي، ترى ما اخليه هنا. لا لا مو تفرها هيج. اوقف بالضبط هنا حتى نختصر لنا مكان. صار عندي 300، قسمها بالله 195. روح هنا خلاص، حماية 21 ساعة. هسه خلينا نكمل بناء. هسه راح ابني قبل طابق ثاني، لان صراحة اشو ما ردت اسوي طابق ثاني ذاك اليوم، قال لي ما يصير. يابا ليش ما يصير؟ والله ما يقبل يفلش للسقف. فمن هسه انا خل اختصرها، خاف كل شي الدنيا بيها. يمكن اخلي هذا المكان مفتوح لو اسد. لا يلا دخلنا نبني الطابق الثاني. قبل سوينا فتحات من هنا، خلينا نسوي فتحة من هنا وفتحة من هنا حتى نراقب الوضعية زين، خما نقبغ روحنا تقبغ. صراحة واحد لازم يراقب. هسه شو نسوي؟ نبني السقف. سقف لي حبيبي. وين رحت انا؟ سقف لي يا الغالي، سقف. روح. والله صراحة طبيت حقت بحثت عن هاي اللعبة، شفت تصاميم غريبة ومعقدة. يا حبيبي انا عشان مدوخ نفسي، ابني لك هيك بيت حلو مشكنم على قولة ربعنا، فول مواصفات. خلي هنا، يلا خلينا نخليه هنا مع النوم. فول تونس. هسه مكان رائع صراحة. انا لو ادري مسوي لي، لا لا لا، حتى ما حد يقدر يشوف اذا اكو حد بالبيت او شي. ابغى اقول لكم اسوي شبابيك، بس لا هم زين ما سويت شبابيك. والله خلينا نسوي لنا 3 افران، 3 افران. حاجة الافران مهمة، حديد، كوبر، كل شي تحرق لك، فنحتاج كمية زينة. والله المكان مال ستورج لازم افصله عن البيت. اريد مكان الصناديق اخليه معزول، حتى واحد اذا فات للبيت ما يقدر يشوفه. جتني فكرة، والله فكرة. اصبر، نزل هذا هنا. يلا كمل. بين ما يكمل خل اصنع لي صناديق، قطع معدنية. يا ها يلا لعد خل نكمل بناء. خل اقول لكم الفكرة اللي جت ببالي هسه، اذا صارت ترى فول روعة. وين منين نفوت البناء؟ ميلي حايط، حايط، هذا باب، عندنا باب، لا هسه نصنع لنا باب. راح تقولوا له هاي ليش؟ راح اقول لكم ليش. اخلي الصناديق هنا حتى خاف يجي يوم احد يحاول يفوت يبوق مفصولة. وراح افصل هذا هم صراحة، لان هاي جدا مهمة. والله اقدر انقلها، خل انقلها ويا ال storage هناك. ليش؟ خل نشيل الخشب اللي بيها. والله شو اقدر اشيلها؟ شيلها شيل يا والله شيلها. عافية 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 عافية. تلحق نفسك قبل لا دحق ذبيتها. لك شهرب كان عش مرتبك، صار لي ساعة اخربط بالغراض. تعال هنا، هاي اجيبها، خلي لي اياها هنا، ورجع لي هذا الخشب بيها. وين الخشب؟ روح هنا. أنا احسن نسوي لنا سباب ونغلقه حتى اللي يفوت ما يلاقي بس الافران. وهاي اتذكر انا جمعت حديد ممتاز، عندي كمية حديد رائعة. الخشب اقسم لي اياه. روح احرق حبيبي احرق. بين ما يحرق شباب راح اروح اجمع لي، اروح اجمع شوي ونه خشب من هاي الاشجار الجاية ما يدوري، وارجع لكم.